اليزيديون، هل هم مؤمنون بالله أم عبدة للشياطين؟ كان فوز الشابة اليزيدية نادية مراد بجائزة نوبل للسلام عام 2018 بمثابة ناقوس دق في أذهان أغلب المواطنين في العالم العربي، وبدأوا يتساءلون: من هم اليزيديون؟ كيف نشأوا؟ وهل هم مسلمون أم عبدة الشيطان كما أشيع عنهم؟ ولماذا لا نعرف عنهم أي شيء؟ قناة لكم ستجيب عن تلك الأسئلة وأكثر، ولكن قبل البدء لا تنسوا دعمنا بضغط زر الإعجاب والاشتراك بالقناة ليصلكم كل جديد. لا يوجد تعريف بسيط. اليزيدية ديانة من جهة وقومية عرقية من جهة أخرى، ولم يختلف العلماء في تحديد منشأ ديانة أو قومية قدر اختلافهم في اليزيدية، بالإضافة إلى العديد من الشائعات التي لاحقتهم لسنوات طويلة، كعبادتهم للشياطين مثلا، أو أنهم فرقة دينية انشقت عن الإسلام، وتقديس الخليفة الأموي يزيد بن معاوية، أو كونهم خليطا مشوها من عدة ديانات قديمة، وهو ما ينفيه اليزيديون جملة وتفصيلا. تأثر وليس انشقاق. في هذا الاختلاف يقول هادي بابا شيخ ممثل الطائفة اليزيدية إن الديانة اليزيدية مرت بمرحلتين: المرحلة القديمة وترجع أصولها إلى حضارة ما بين النهرين، والمرحلة الثانية وهي مرحلة التأثر، حيث تأثرت الديانة اليزيدية بالإسلام إبان الخلافة الأموية. ففي تلك الفترة تجددت الديانة اليزيدية على يد المتصوف عدي بن مسافر، وقد أخذ اليزيديون عن المسلمين بعض الشرائع دون أن يمسوا أساس العقيدة. سكان العراق الأصليون. يعتقد اليزيديون أنهم آخر ما تبقى من سكان العراق الأصليين، إذ يعتقدون أنهم ينحدرون من الحضارة البابلية الآشورية. توحيد إبراهيم. يعد التوحيد والإيمان بالخالق الواحد هو أحد أهم أسس الديانة اليزيدية، وهو التوحيد الذي دعا إليه الخليل إبراهيم عليه السلام. الخوف من الأغراب. لا يفضل اليزيديون الاختلاط بالأغراب، ولا يسمحون لهم بحضور شعائرهم الدينية، ولا أن يعلم أحد عن ديانتهم وقوميتهم أكثر مما يسمحون هم للآخرين بمعرفته. حروب إبادة. يعد تقوقع اليزيديين أحد أهم أسباب زيادة الشائعات وتضارب الأقوال بين العلماء حول منشأ وهوية اليزيدي، ويرجع سبب انعزال اليزيديين هو تعرضهم لعشرات من حروب الإبادة، آخرها كان تنكيل داعش لهم عندما سقطت الموصل العراقية بين أيديهم، ثم زحفوا صوب مدينة سنجار. هذه الحروب أصبحت جزءا لا يتجزأ من هوية اليزيديين، مما دفعهم إلى تجنب الاختلاط وتفضيل العزلة. من نسل آدم وحده. في الميثولوجيا اليزيدية إن اليزيديين من جنس مختلف عن باقي البشر، فهم ينحدرون من نسل آدم وحده، وذلك لأن آدم وحواء قد تشاجرا قبل زواجهما حول من ينتمي إليه النسل، فوضع كل منهما نسله في جرة وانتظر مدة من الزمن، وعندما فتحت حواء جرتها وجدتها قد امتلأت ديدانا وعفونة، بينما كان في جرة آدم طفل جميل أسموه شيث بن الجرة، ثم أرسل الله له حورية فتزوجها وأنجب نسل اليزيديين. وفي رواية أخرى قيل إن جرة آدم كان بها طفل وطفلة تزوجا لما كبرا، ومنهما جاء اليزيديون إلى العالم. بين العراق وسوريا. يبلغ تعداد اليزيديين بين 700 ألف ومليون معتنق حول العالم كله، ويتمركز أغلبهم في العراق ثم سوريا، والقليل في تركيا وجورجيا، ويتحدثون الكردية، الكرمانجية والعربية. جميع شعائرهم الدينية تكون باللغة الكرمانجية، أما كتبهم القديمة فمكتوبة باللغة السريانية، وكانت لهم لغة قديمة اندثرت بمرور الزمن. لالش يعني وادي الصمت، وهو المعبد الوحيد الخاص باليزيدية، وهو معبد لالش، حيث مرقد عدي بن مسافر، أكبر قامة دينية في الديانة اليزيدية. الحج. يجب على اليزيديين الحج لمعبد لالش ولو لمرة واحدة في العمر، ويستمر الحج لمدة 7 أيام. السلم الاجتماعي. ينقسم المجتمع اليزيدي إلى 3 طبقات: الشيخ والبير والمريد، ويحرم الزواج بين الطبقات بأي طريقة. طاووس ملك. تعتبر قصة سجود الملائكة لآدم من أشهر القصص الدينية على الإطلاق، والجميع يعلم أن الله قد لعن إبليس عندما عصى أمر الله بالسجود لآدم، ولكن اليزيديين لديهم وجهة نظر أخرى، إذ يعتقدون أن الاختبار كان معكوسا، وإن طاووس ملك إبليس
كان هو من نجح في الاختبار عندما لم يقبل أن يسجد لغير الله، فكافأه الله وجعله ملكا على الملائكة. وإن طاووس ملك هو من نفخ الروح في آدم ووجه نظر آدم نحو الشمس وأمره أن يعبد الله الذي خلق هذه الشمس. عبدة الشيطان. بسبب إيمانهم في خيرية طاووس ملك، يعتقد غير اليزيديين أن اليزيدية تعني عبادة الشيطان، لكن في الواقع اليزيديون لا يؤمنون بالقوى الشريرة مثل الجن والتعاويذ والسحر، ولا يؤمنون بوجود الشيطان الذي يعادي الإنسان ويحرضه على الشر، وذلك لاعتقادهم أن روح الله في كل شيء، وعليه فإن الشر إما هو فعل حاصل من البشر أو عقوبة الإله لهم على سوء أفعالهم. وأية محاولة للخلط بين طاووس ملك والشيطان تعد إهانة شديدة لمقدسات العقيدة اليزيدية. التقمص المشروط. يؤمن اليزيديون بالتقمص والتناسخ، أي أن الروح تنتقل من الجسد إلى جسد آخر، وذلك لأن روح الله هي ما تحيي جسد الإنسان، وروح الله لا تموت وإنما تنتقل إلى جسد وليد كما يدعون، وتورث الروح عبر الأجيال، ولكن لا تنتقل روح الإنسان إلى جسد حيوان أو حشرة مهما ساء عمله في حياته السابقة، وهو ما يخالف مبدأ التناسخ التقليدي في الديانات الأخرى. عدي بن مسافر. تزامن ظهور الصوفي عدي بن مسافر في التاريخ اليزيدي مع فترة حرجة كادت تندثر وقتها الديانة اليزيدية، ولكن استطاع تجديد الديانة بموروثه البابلي الأشوري. في الميثولوجيا اليزيدية، طاووس ملك عظيم الملائكة قد تجسد في عدي بن مسافر وقال عن نفسه: كنت حاضرا عندما كان آدم يعيش في الجنة، وكذلك كنت عندما ألقى النمرود إبراهيم في النار، وكنت حاضرا عندما قال الله لي: أنت الحاكم وأنت إله الأرض. ختان الأطفال وتعميدهم. مثلما الحال في المسيحية، يؤمن اليزيديون أن الإنسان يولد حرا حتى يتم تعميده فيصبح يزيديا، ويتم تعميد الأطفال بماء كانيا سيبي الموجودة بالقرب من ضريح الشيخ عدي في لالش. ومن المراسم الاجتماعية أن يتم ختان الطفل في حضن صديق له من أي ديانة أخرى ليختلط الدم ويصبح الصديق من العائلة. قدم السعد. من مراسم الزواج عند اليزيديين أن العريس ينتظر عروسه على سطح داره مع أصدقائه حتى تزف إليه من بيت أبيها بعدما جهزها أبوها بجهازها، وعندما تصل العروس يرش العريس عليها الملح والحلوى إذنا بحياة سعيدة ومستمرة، بينما تقوم العروس بكسر جرة مليئة بالحلوى والعملات المعدنية إشارة إلى أنها ستجلب السعد والخير على زوجها وداره. من عادات الزواج أيضا أن يأخذ أحد المشاركين في الزفة وسادة العروس ولا يعيدها إلا بعدما يأخذ إكرامية أو هدية. يحظر الزواج في شهر نيسان لأنهم يعتقدون أن هذا الشهر الربيعي لا يقبل عروسا. لا يرتدي اليزيديون الشماغ أو غطاء الرأس الأسود بل الأحمر، إشارة إلى الدماء التي أهدرت بدون ذنب. في وقت الحداد يرتدي اليزيديون اللون القهوائي بدلا من الأسود، وذلك لأن العباسيين كانوا يحبون ارتداء اللون الأسود فكرهه اليزيديون لما بينهم وبين العباسيين من عداوة شديدة. هذا كل ما لدينا في هذا المقطع الذي قدمناه لكم من قناة لكم. يمكنكم دائما زيارة قناتنا على يوتيوب لمشاهدة كل ما هو شائق ممتع ومفيد. لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل جرس الإشعارات والضغط على زر الإعجاب.